من اكتر الحاجات اللي بتدمر نفسيتنا وحياتنا دلوقتي ان احنا بقينا دايما نشوف قيمتنا وعايزين نعرف قيمتنا عن طريق رأي الناس وقيمتنا عند الناس ايه. هنا بقى المشكلة، هنا بقى انت تبدأ تعرض حياتك وقيمتك لشكل من انواع القمار. يعني يوم فوق ويوم تحت وانت وحظك، ويا صابت يا خابت، اعمل بقى حاجة، هلبس حاجة يا تعجب الناس يا ما تعجبهمش، هركب حاجة، هقول كلمتين، هعمل مش عارف ايه، فابدأ اشوف قيمتي بقى عند الناس. فالنهاردة لو الناس ما ادولكش الرأي اللي انت كنت مستنيه، تبدأ تفقد الثقة في قيمتك وفي نفسك. لو مثلا الناس شافت ان انت لابس براند غالي قوي، البراند ده تخيل كده البراند اللي انت بتلبسه وفرحان بيه قوي ومديك قيمتك وانت كمان بتوزن الناس بيه، البراند ده جه تاني يوم وقفل. معنى كده ان انت حضرتك لابس براند، البراند ده ملوش وجود في الكون، خلاص انت لابس حاجه مش براند. بعد ما كانت امبارح براند، البراند حصل كارثه في العالم والبراند قال مش شغال تاني وقفل. فانت اصبح الحاجه اللي انت كنت معتمد ان هي بتديك قيمتك اللي هو البراند اللي انت بتلبسه، ما بقاش براند، ما بقاش ليه وجود اصلا، فقيمتك راحت. محدش بيتفق، الناس ما بتتفقش على حد، الانبياء والرسل محدش اتفق عليهم لغايه النهارده. الاهم من كده هي ان احنا بقينا نقلل من قيمتنا اللي ربنا ادهلنا، لان ربنا جعلك خليفه ليه في الارض. فتخيل انت بعد ما ربنا جعلك خليفه ليه في الارض، يبقى انت بتقيم حياتك وقيمتك اللي ربنا اداها لك اللي هي العظيمه دي قوي برأي حد.